هام، هذا الفيديو صورته بالشهر الرابع 4/4، يعني قديم. في الصباح ما ذيك الحلقة الفاتت. هسه أنا قعدت، خلنا أروح أبدل وأروح لعمتي أشوفها، لأن اليوم شو ساكتة. خلنا أبدل أروح أشوفها، والله شو خانسة. خلنا أشوفها، أروح أشوفها، خاف فيها شي نوب توقع براسي. كاشعتها كنتي هسه قاعدة ومرتاحة. شوفوا أم حميد شلون ناشرة جنتها تسوي لها أكل. تردين مني شي؟ أسوي لك فطور؟ حروح أسوي لك فطور. روح أسوي فطور، خبزتينا فطور وفطور. روح والله شوف ندارتك المرتاحة. مرتاحة. روح أسوي فطور. شوش عبالك وما ابني قلبك بالعلاج كله زودي هذا. اوف تعبت وسهرت الليالي وجت اخذته مني مفلوكة. ما راضية عمتي، خلنا نروح عم اسوي لها فطور يومية على هاي الحطة، ولا تغير شي ولا تغير كلامها. هسه تصير عمة لطيفة واحد شوية بلطافة. عم خلنا ادق على ماما نعيم، قعدت الصبح لقيتها داقة علي، خلنا نشوفها والله دق عليها شو ما جاي تجاوب. ملتهية بشغلة، بعدين اخابرها. خلنا نسوي اكل عمي، بس سعد يجي ينام، كل شي ما عندي. سمعتش تحكين علي، بس هسه انا مجهز لش هدية. يا سعد حباب قل لي. اقول لك شنو الهدية؟ اليوم عيد ميلادك، وهسه حنروح للسوق نجيب الكيكة ونرجع، بس بدون تشوفنا امي ترى تلعب جولة. حباب حباب حباب، خلي نروح يلا. هسه انا حروح اجهز نفسي. ذكرتينا بضحكة الجرية. ميلادي هم تعيب والله، بعد ما احكي وياك ما اريد اسوي بعد عيد ميلادي. يلا روح. لا حبيبتي الشاقة وياش شفتك احلى بجمالك. حتخلي نروح بسرعة قبل لا تجي عمتي. يلا حبيبتي انا حروح ادور على المحفظة وانت روحي بدلي. بسرعة خلنا نبدل. ايه هسه بدلت، خلنا نروح قبل لا تجي عمتي. كانوا وين رايحين؟ لابسة جبة ورايحين تتونسون. رايحين نروح نجيب مسواق، لان ما عندنا بالبيت مسواق، فرايحين نجيب مسواق انا وسعد، همين كم شغلة وحلويات يردون الجهال، وها هي نرجع. أبانا رايحين تتونسون. طلع ونسها، ايش عندكم؟ بس انا عمي انيك نسوان يعطوهن فلوس ويروحون للزيارة. تعال خلينا نروح قبل لا تجي، نروح نرجع بسرعة. حبيبتي شو رايك بالكيكة هاي تختارين؟ كلش حلوة، يلا خلينا نروح ناخذها، كلش حلوة، ونجيب مسواق للبيت ونرجع. يلا يلا بسرعة بسرعة. يلا يلا خلينا نروح قبل لا أمه تلعب جولة. خلينا نروح بسرعة. رجعتوا؟ شنو هاي الكرتونة بيديكم؟ ماكو، هاي هيجي كرتونة حلويات للجهال جبناها، والمسواق خلينا بالمطبخ. اي روحوا روحوا. هاي جناين هالايام ما حد ينقدر لها. عود طور الصقيعة حبيبي على الكيكة ورا الفطور ناكلها. هسه انت ارتاح لان انت اليوم تعبت، رجعت من الشغل ورحنا للسوق، فانت نام وارتاح. يلا حبيبتي انا راح انام وتقوم اسوي فطور. عيني روح روح نام، انا حروح اضم الكيكة واروح نظمها. حمت لا تشوفها عمتي، نظمها بمكان هنا يم الدجاجة. أنا ضميتها، خلنا نسوي فطور أروح لها، نقعد نباوع على مسلسل 7 ضبط وقت الفطور. هسه أنا سويت الفطور، شوفي. قليلة عستيدك يا تعالوا يا جهال اكلوا. اليوم شو تحب اسوي لك غدا؟ شلون؟ حامو بعيوني تأمر امر. انا طبخات تمنات وفطور. بعد الفطور قوموا غسلوا ايديكم، يلا حبايبي يلا قوموا. سمع ذاك الشوف شاف من عبر ذاك الصوب عابت هذا الشكول الشوف. عيب عيب قدام البنية ما دار احبيه يعني ما حفظتها صار لك ايش قد؟ هاي شلون يضحكون؟ ينخبص بعد ما يعرف شو يقول. ما صار شيء، هاي امي دزت لكم معون حلاوة. فدوى العمر حلاوة حلاوة مال شنو؟ طحينيه. اموت على الطحينيه. يلا قوموا قوموا غسلي، قاعدة تباوع. يلا يلا سمر. هاي شنو؟ يمين خلينا نباوع شوي، يلا خلينا نقوم. لما السفرة تاخذ الماعون من ايدها، مو تاخذ البنية للمطبخ، شو يسوي ماخذ البنية للمطبخ؟ توضح شكو بيها، خل نسوي لنا يابسة تمي. لكن مرة سوينا يابسة. يلا يلا ماكو هاي مشكلة. استريحي تفضلي عني تفضلي. لا انا اروح مستعجلة. قبل ما تروحين تفضلي الا نضيفك. مو خاف امي يظل بالي. استريحي انا احكي ويا ماما، استريحي. استريحي يا عمي اقعد اباوع مثلها حالي حالها. عمي خلنا نغسل قبل لا تبدي جعفر العمدة. عمود نسووه حبيبه الزيتوي، ويلا خلنا نجلب بيستي مال ماعين. هم غسل ماعين، هم غسل ماعين، ماما صدق تحجين. هم خلصت غسل المواعين، خلنا ناخذ الكيكة واروح السعد. يلا خلنا نحتفل قبل لا تعدي عمي. يا سعد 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 اقعد اقعد سعد، يلا يلا خلنا نسوي حبيبة زيتي قبل لا تجي عمي. يلا. Happy birthday to you, happy birthday to you. حبيبتي اليوم حجيب لك هدية تخبط. وهذا بيتي نايمة ولك ليش بسمة ستش مدلك هنا جاي يسوون happy birthday to you. الله يا ربي خلنا نروح اقول البيبي. جيب له هدية، كون الهدية كلش حلوة. أحب نجرب هذا السناب، هذا سناب شات ايش قد حلو، خلنا نطق بيه صور سيرفي. سناب شات هو مو بس هذني البنوتات منيح ان العمرنا. ترزيش بالسمس ونايمة تطقين سنابات، تقومي قومي شوفوا كنت شو تسوي. هاي المفلوكة الصقيعة، خلنا نقوم اشوفها شو تسوي. بيجي يسوي happy birthday to you. قاعدة تسوي happy birthday to you. ايه جا عزمتنا على الكيكة. السحورة. تعاي تعاي واحنا لسه ردنا نصيحك. Happy birthday to you. انتظرونا بالفيديو الجاي، الفيديو الجاي ملابس العيد. آسفة طبعا لأن ما نزلت لكم، بس والله التليفون عطل وما قدرت انزل. هسه يلا ننتج. حبايبي اريدكم تشتركون بالقناة، وصلونا 500 مشترك عم انزل لكم ملابس العيد مال سعد وملاك. وباي.